Salut، 12 اب 2019 واليوم 12 اب 2023. ما عم بتذكر شو هي الحسنة العظيمة اللي عملتها بحياتي لحتى الله يبعث لي أعظم إنسان دخل إلى حياتي بتاريخ هيدا النهار. عم بحكي عن حبيب قلبي زعيم الأوادم اللي أصبح تاج على عرش قلبي وتاج الرجال وتاج الوفا، زعيم الأوادم الأسطورة الحج أحمد هاشمية. والله العظيم قديش أنا محظوظة. على فكرة بيت الحريري الشغلة الوحيد اللي عملوها معي عن 18 سنة قضيتهم بقضية ثورة الأرز و14 شباط 2005، ما عطيوني شي. خيي سعد رفيق الحريري إذا بدي طالبك بيطلع لي عندك تعويض، ما بيأثر، أنا مسامحتك بكل التعويض. أنا أخذت ورثة ترك لي إياها الرئيس الشهيد الله يرحمه رفيق الحريري، وهو الكنز اللي طلعت فيه من الدنيا، إنه الله بعت لي حبيب قلبي تاج قلبي زعيم الأوادم الحج أحمد هاشمية. أنا مسامحتك بكل شيء يا سعد رفيق الحريري، لأنه سبب معرفتي بالحج أحمد هاشمية هن بيت الحريري، أنا بشكرهم كتير. على فكرة تعرفت عليه من خلال طبعا عقابكم وصقركم. وصل لعندي محمول على جوانح الصقر، بإيده الشيخ عقاب صقر، يعني كان حامل قلبي على جوانح الصقر وأهداه هدية. يعني دخل على مملكة الأميرة ملك، فاعتلي عرش قلبي بأمان. وبدي أقول لك أنت ملك على تاج قلبي يا حبيب قلبي حج أحمد هاشمية. على فكرة يا تيار السنافر، تيار الأزرق، تيار المستقبل، إذا أنا يمكن رحمتكم مهداية عنكم وآخدة هدنة عنكم، اللي مهداني عنكم هو تاج الوفا وتاج قلبي الحج أحمد هاشمية، اللي مسكتني عنكم هو الحج أحمد هاشمية. ودولة الرئيس الشيخ سعد رفيق الحريري بيعرف هيدا الشيء، بس أي غلطة صغيرة حتتوجهوا له لإله شخصيا حأعملكم ممسحة تحت أقدامي هالمرة. تتذكروا لما دعست لكم على علم التيار الأزرق ب 19/10/2012؟ هالمرة يعني هيدا الزباب الإلكتروني اللي قاعدين كل نهار عم تهاجموه حخلي إيميلكم تقعد على المواقع تبعه. يعني يا ريت بس نطرت شوي بقبل هيدا التاريخ، انه على القليله يعني هالتاتويات كلها اللي انا دقيتها على جسمي، يعني كنت دقيتهم كلهم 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 كلهم، كنت دقيتهم احمد هاشمية. بالمناسبه هيدي جديده كنت بدي دقها على قلبي بس خفت من الابره، بس انت already تاج على قلبي يا احمد هاشمية. فبدي اقول لك ينعادي عليك وعقبال العمر المديد. عم بيقولوا بدنا نترك بعض، لو بتضلكم 10452 سنة مش رح نترك بعض ولو حتى على ضريح الرئيس الشهيد رفيق الحريري الله يرحمه. هاشميتي أنا كتير بحبك، وشكرا جزيلا للرئيس سعد رفيق الحريري وصقره يلي حملوك ووصلوك إلى عرش الأميرة لتكون أعظم شخص دخل قلب الشمس وتكون حبيب الأميرة سمارة رفيق الحريري. أنا بدي إياك حبيبي وصديقي يا أحلى ملاك نور لي طريقي. حبك.